سلام فتواتن كبراتنا عاد يوتيوب channel تخاتلتي لمون كم تلمود اب سوشيال ميديا ازرارا بزولو زعباتات حيزنا مصينا لنا زي channel زي حدش انتخونكم سبسكرايب مباركي ترسعوا ناي channel زي بيتسب تخونكم دما لايك بمغبار جمروا فيديو زي اسكي لا مدبنا كبلكم فاميلي ارغايز تزاروم زرباتات ناي حوحات تلو خدي ايكونن فيريفاي خغبرلن حوحات مخنياتو ارغاي خزارب كلو خم نحنا كم ودبنا እናበለ ይዛረብ ስለዚህ አረጋይ ምስተዛረው ዘረባ ካቤት ጽፈት ህወሓት ዝተሃዎ ተልእኾዲ አይኮነን ውድብ ህወሓት አብዚ መግለጽ ክትበለዋ ማለት እዩ ዋላ ፍቱት ፒኤልኤፍ ኦፊሻል ይኹን ዋላ ብናይ ባዕላ መንገዲ ብዛዕባ ትውልቀ ሰብ ዘለዋ ቅዋም ሊኢኻቶድያ አይላኸቶን ምጽምዶ ተታሒዙ ከሰብዚ አለዲ ወይስ የለን ካበ የምጢ ወዛረብ ዘሎ ዝብል ካብ ህወሓት ዝጽበየ ነገር ኣለኒ ህወሓት መልሲ ንኽትበን እውን ናይ 7 መዓልቲ ዕድመ ሂበለኹ ኣነ ናይ 7 መዓልቲ ግዜ ሂበለኹ ኣብ ውሽጢ 7 መዓልቲ ሰብዚ ኣይንፈልጦን ኣባልና ይኮነን ካብ ባዕሉ ተዛረቦ ዝብል መልሲ ተሃሊዋ صوت ጉዳይ ላው ሕጊ ዘምርሕ ማለት እዩ አይ አባልና እዩ ናትና قዋሚ ተዛሪዎ ፈይላ ህወሓት አነ በቀጥታ ንህወሓት አይድግፍን አይቃወምን ዝብሎ ዝነበርኩ በቀጥታ ንህወሓት ምቅላስ ክጅምር እየ جرما ناي هبي منغان نتختلت زمناو عندنتن دويلو زمكت زلو ايرتراو دياسبورا نغبرو مورال حج انتاي كملونا يمسلكم ازي اديتي يقوم اليوم هذا نعخاتكم دما انتاي كملوهم يمسلكم هقدا في قدي دوام كملوهم يم قلت لازي اديت كم داي كونن كم داي تقددنان بعد دمتي تامعن ناخذ دوم تقرت عوت نحفاش كند مصاينا جرمانا يا ابونا ازماش بره قبر كيدان شحن 940 شوعتن زبلوا حنت قال ملغ تغسدلينا علم سلنا صنت حزبن نزعارت كلا بعلو ارعت زدلي ورا غروب كسادو سقيلو بقرابعات حنقو نزبل فطور موداتو كتصقباي ابونا حربنيا ازماش بره قبر كيدان مكتل بريزيدنت ايرتراويان اوراجا سراي شحن 940 شوعتن. And you, Mr. Mike Hammer, the so-called unity that you are plotting has been tried by your fathers and was foiled by my grandfathers. My grandfathers told your fathers that Eritrea is for Eritreans. Maybe that time my grandfathers were 20 in number. Now, over 20,000 voices of Eritrean youths are telling you once again that Eritrea is for Eritreans and will remain for Eritreans forever. فتصام تاريخ تنكيق وزبل بدلو مرو ود زيدكم على خبرنا فتصام تاريخ تنكيق وزبل لبز قولو على خبلي على خوعرو فتصام تاريخ تنكيق وزبل بدلو مرو تاريخ تدكم على خبرنا فتصام تاريخ تنكيق وزبل بدلو مرو ود زيدكم على خبرنا فتصام تاريخ تنكيق لبز قولو على خبالي على خوعرو فتصام تاريخ تنكيق وزبل قولو مرو هوتتا ህፃን በሻሻ بمهوراو ቋንቋ ንኽንመልሰሉ ግን በህዝባዊ መንግስቲ ኣብ ዝቀረበት ጽብቕት መጠቃለሊት ጽሕፍት ክንገብር
قال خابت بقول لا أبي دقاق موزلوني حاسوت بروباغندا يبل هزبا منقستاب ننات النت إيرترا زهمنا يافلو تاخذ سحبوينا وتصير رفرندم إيرترا بارلما إثيوبيا خون كلا حقاو تكال إثيوبيا آيتنون أبجزي رفرندم إثيوبيا ويانا يتحاتون زنبرنا أفدق بحر خنس إنزف كذا زغنا يخون سند أي رقمنا وزا تزبلي إزمو قطعت زمن سراه وقراو حقتات تاريخها حقتاتن تمكرو بزحتها قراتن كرأن كله قوام قوام وقوتي ويبلمو أهقراو حقتاتن رفرندومن إلو يغتسل مسرت نايت الدحري كلاي كوينات علم وزحات هاجرات مسرح رفرندوم ترجم رفرندوم قال بقالو بدمص حزبي بوليتيكا وي حقاو وسان موساد مالتي اتقندن قداماين متكل اهغراو حقتات زغونه مسر رئيس وساني رايت فور سيلف ديترمينيشن حمرت متكل اهغراو حقتات كوينو ابلمداو اهغراو حقتات كاستمر انترناشنال لوز زتبقسن دحيرو دما بزحات اهغراو اعلان سفرن مسر رئيس وساني قدم كل السرع مسل بمخانو بو متنون اب اهغراو حقتات اب قدميت سفر بوليتيكاو مسلي نابنت مسر رئيس وساني اب تشارتر ود بحبرات هاجرات شنشعت 145 اب قداماي عنكت كالاينت بسفيرن رغبو عنكت حدا خلته تشارتر ود بحبرات هاجرات كم السعب يبل علامة ود بحبرات هاجرات امونغا هاجرات امتكل معرم السلاتن رئيس وسانين حزبتات تمركوسه حونتاو زمدناتات ممعبالن ادماساو سلام نمدنفع كال قبوس قمتات موسادنيو يبل أبتنا شن شعتميتن سوسان شوعتن أهقراو السيفيلاون بوليتيكاون مسلات انترناشنال كوفنانتون سيفيل اند بوليتيكال رايتسون مسر رئيس وساني أب قداماي معرف قداماي عنكت قداماي نتبي سفيرو يركب عنكت حدا نايز وعلزي كم زيبل كلهم زبطات مسر رئيس وساني اللوم بمسرت زمسل زغا بوليتيكاو خناتاتهم بنات اي وسنن وطباون محبراون باهلاون معباليهم بنات النت كرغاغصو يصعرون يبل حدا حزبي مسر رئيس وساني تتقيمو ناتان لولاويتنا هاجر نممسرات كن كسجر زي كل تاريخاون بوليتيكاون مخنياتات كلولو مجزاتاو غوبطا چكونا عليتاو ادلون هلقيتن بوليتيكاو همشان فلوي تاريخاو دحربايتان زامسلو رقاحيتاتكا حتى مسر رئيس وساني نملعل مسرت كوني يقولوا أما مسرح مسر رئيس وساني الناتنت تغماتو وي حزبي نايتا زتجزأت زتچكونت عليتاو ادلون هلقيتن زوردا وي فلوي تاريخاو دحربايتا زلوا خفله مريت وي جزات تريتوري ترايوم دمصوم زهبنبر حزب نايتا اتجزء اتچكون عليتاو ادلون هلقيتن التورد زنبرت هاجر ايد مصونيوم مغنياتو حمرت نايت متكل مسل رئيس وساني سلازغونه حزبي إثيوبيا برفرندوم وسين وخيكون كيبحال ابت وانت نحنا نيرنا سلازي حزبي إثيوبيا زي وسنو توكلت زي رايو بوحدو كابينه زي رايو وسانه من وسينو قبل استسمعه هزان بشاشا بوانقو ترجملو اذنو دغفو كي حد محزو استوعل هزان بشاشا دما بلو دحر خلاي كوينات عالم بزحات هاجرات بمسرح رفرندوم مسر رئيس وساني ناتنتنا رغاغيصنين قال خاباتن متقاس غيني شنشعت 150 شوعتن ريبابليك ماكلاي افريكا شنشعت 160 تشاد شنشعت 160 غابون شنشعت 160 بنين بوركينا فاسو توغو سنغال نيجر مالي مدغاسكار ايفوري كوست زين اب شنشعت 160 كونان كلوا جامايكا شنشعت 160 حدن الجيريا شنشعت 160 كلتن مالتا شنشعت 160 4 كوموروس شنشعت 175 ساموا شنشعت 176 جيبوتي شنشعت 177 ساينت فينسنت غرينادينسن شنشعت 180 فانواتو شنشعت 180 حدن ناميبيا شنشعت 190 استونيا شنشعت 190 حدن كروشيا شنشعت 190 كلتن سلوفينيا شنشعت 190 كلتن بوزنيا هيرزوغوفينا شنشعت 190 كلتن مقدونيا شنشعت 190 سلستن بالاو شنشعت 190 4 كريبات شنشعت 190 توفالو كلتشح عمت مرت مبراق تيمور كلتشحن كلتن مونتنيغرو كلتشحن شدشن دوبوب سودان كلتشحن 10 حدن زن هاجرات زياتن بمسرح رفرندوم ناتنتن كرخبان كلوا اتوم زغزون زچكونون عليتاو ادلون هلقيتن زغبرو هاجرات وي حزبታት ተሳተፍት ናይቲ ረፈረንዶም በመሆን ድምጾም አይሃቡን
ስለዚህ ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ትገብሮ ብዝነበረት ግፍዕን ጭኮናን ዓለም ዘሰከሐ ህልቂትን ድምፃ ክትህብ መሰል ኣይነበራን የብላን ኣይክህልዋን ድማ እዩ ንኣብነት ህዝቢ በኒን ሪፓብሊክ ማእከላይ ኣፍሪካ ጅቡቲ ጫድን ጋቦንን ረፈረንደም ክገብሩ ከለው ህዝቢ ናይታ ትገዝኦም ዝነበረት ፈረንሳይ ኣድመፀን ህዝቢ ጃማይካን ማልታን ናጽነቶም ንምርካብ ኣብ ረፈረንደም ከድምፁን ከለው ህዝቢ ናይታ ትገዝኦም ዝነበረት ብሪጣንያ ኣድመፀን ህዝቢ ቦዝኒያ ሄርዞጎቪናን ክሮኤሽያን መገድ ረፈረንደም ካብ ዩጎስላቪያ ተፈንጭሎም ናጽነቶም ክእውጅን ከለው ህዝቢ ዩጎስላቪያ ኣየድመፀን ህዝቢ ደቡብ ሱዳን ረፈረንደም ከድምፁን ከለው ህዝቢ ሱዳን ኣየድመፀን ህዝቢ ናሚቢያ ረፈረንደም ከካይዱን ከለው ህዝቢ ናይታ ተመሓድሮም ዝነበረት ደቡብ አፍሪካ ኣየድመፀን ህዝቢ ምራቅ ቲሞር መገድ ረፈረንደም ካብ ኢንዶኔዥያ ናጽነቶም ክረኽቡን ከለው ህዝቢ ኢንዶኔዥያ ኣየድመፀን ህዝቢ ሞንተኔግሮ ብመገድ ረፈረንደም ካብቲ ምስ ሰርቢያ ዝነበሮም ሕብረት ተፈንጭሎም ናጽነቶም ክእውጅን ከለው ህዝቢ ሰርቢያ ኣየድመፀን እቲ ምኽንያት ኣብ ኣህጉራዊ ሕግታት ዝሰፈረ መሰል ርእሰ ውሳነ ነቲ ዝተገዝአ ዝተጨኮነ ዓለታዊ ኣድልዎ ዝወረዶ ወይ ዝተፈልየ ታሪኻዊ ድሕረ ባይታ ዘለዎ ህዝቢ ጥራይ ዝምልከት መሰል ብምዃኑ ኣብ 1993 ኤርትራ ብመስርዕ ረፈረንደም ነቲ ብዕጥቃዊ ቃልሲ